وسلام على أشرف المرسلين. سلام البنات، وش راكم؟ إن شاء الله تكونوا ملاح وعلى خير. بما أنه ولادكم بداو لي فاكونس كملوا الامتحانات، راح أنا هنا نوريكم جولة في ولاية الأقواط ونشدوا ولادكم هكذا تبدلوا لهم جو وتحوسوا بيهم، تطلعوا لهم مورال شوية وما يمتنجوا الصيف وتخرجوا تحوسوا شوية. ما كانش من اللي ما يشتيش ما يحوس شوكة. هنا راح نوريكم يعني خرجة خفيفة تحويسة، اعتبروها كما تحبوا نتوما. الصيف يعني هذه هي الاجواء نتاعهم، نتا تحواس نتا خرجة. يا لو كان تكون مكان بصح روحوا يعني على برا هكذاك. هنا كانت وجهتنا المريقة يعني من العشوة حتى لليل. راح نوريكم بعد التحضيرات الخفيفة كامل الوصفات جربتهم معاكم ودرتهم معاكم، راح نخليها لكم في صندوق الوصف. هنا درت معاكم بطاطا صوتي، درت لها لا ماريناد نتاعها تجي واحد البنه روعه. بالنسبه لنا ماريناد نتاعها واش فيها فنجان نتاع زيت، فيها ملح، فلفل اسود، فيها الزنجبيل، فلفل صيفي وفلفل حار والعكري وثوم بودر. هذه هي التوابل نتاعها، وبلا ما نساو زعترة. ثاني توابل نتاع الدجاج نفسها كيف انا هنا كنت درت هضم فيديوهات قبل ما قدرتش نصور لكم الله قالب. وكنت ثاني درت يعني هنايا هذا التحميره هذه هي اللي بقات، راني وريتها لكم. ودرتهم صاشيات نتاع الدجاج. اللي عنده موتارد دي موتارد، اللي عنده لا مايونيز دي مايونيز، انتي واش تحبي ديري واللي ما كانش ما ديريش، يعني مش مشكل والله مش ضروري. ودرتهم صاشيات نتاع الدجاج وسكرت عليهم وخليتهم يطيبوا. اما مثلا هنا يعني درت معكم ثاني وصفه تاع البغيوش، راني حطيتها لكم في صندوق الوصف، يجي خفيف وهش. ووصفه الدنجال القواطي ما كانش ما اسهل منه. هذه شلاضه تجي خفيفه وبنينه. وثاني هنا درنا شلاضه خضراء يعني نتاع صيف، راكم عارفين هذا واش يحب الصيف. راح ننصحكم بهذه السله يا البنات، سله هايله راهي دير 55,000، كاين اللي يبيعوها 65,000. راهي متواجده في المحلات، انا شريتها من قربيه مع محل علابه. تدي فيها اما متى تسكر هكذا، تدي فيها كاع الصوالح اللي تحتاجيهم. بالنسبه لهنا البطاطا الصوتي تاع نشوفوا كيفاش تحمر، تجي واحد البنه روعه هايله. وثاني الدجاج نتاعنا تحمرها هوينه ويطلق واحد الصلصه رائعه، يعني ما تحتاجوش لا صوص ولا هذاك الدجاج هو راح يطلق لكم لا صوص. فوالا كانت هذه هي بعض التحضيرات نتاع المريقه. وهذه هي المريقه يعني جايه في خرجة الاقواط. المريقه تحل عشوائي على الربعه، يعني وين يبدا شويه برود الحال حتى هو ربعه راهي الشمس وما كانش النقل. يعني انا سمعت باللي مهرج تيمو هو راه داير باللي بامي اللي يديكم وتوصيل كاين، والله اعلم. ما نكذبش عليكم، ما كانش مهم ترانسبور، لازم لك سياره تروحي ولا طاكسي تحطك تفاهمي معاه باش كل ما رجعت ترجعي معاه. كانت هنايا هذه هي نزهتنا مع بنت الخال، وصفات وروتينات تنفعك. هذه هي القناه نتاعها، كانت دارت هذه بعض الحلويات وانا جبت وش شفتوا وكنا تفاهمنا وخرجنا ودرنا لمه مزينها، واحد القصره واحد القعده يعني ما شاء الله. تهبل روعه بدومها ان شاء الله. هكذا خرجنا بدلنا جو ودينا الاطفال راكم عارفين ورحنا. هذا هو الصيف كما ما كانش يعني البلايص بقى ما خير من والو. هنايا قعدنا في بلاصة ايزولي، كاين عائلات ثم جايبين ولادهم جايبينهم يلعبوا يبدلوا شوية الجو. فوالا هذه هي ان شاء الله يعني كنت عطيتكم برك المعلومات. بالنسبه لا تاخت نتاع بنت خالي راهي دايرتها فوالا في صندوق الوصف ثاني، راح نخليها لكم، هي راح تشاركها معكم بنينه هايله وتقطع لكم كميه كبيره. درنا جود بالموجود وقهوة وهكذاك وقصرنا. كاين حتى اللي دايرين الباربيكيو من الهي وهم مقصرين، يعني هذه هي الاجواء نتاع الخرجه. كما شفتوا هنا بعد ما طاح الليل كانت شويه ظلمه وكاع رحنا بدلنا البلاصات، دخلنا داخل المريقه وين كاينه الالعاب هكذاك الملاهي البز يدخلوا يلعبوا. بالنسبه لتيكي نتاع الصغار يديروا 5000 ونتاع الكبار يديروا 10,000. واذا شريتوا 6 تيكي يعطيكم زوج بونيس، فوالا يعني يعدوا لكم 8. هذه هي القصرى، يعني بدلنا شويه الجو. هذه المريقه كما قلت لكم جايه بخرجة الاقواط. اللي ما يعرفش الاقواط والله راني وريتكم وين.
فوالا. وكاين حوايج يمشو، كاين حوايج والو. انا شوفوا البنات بالنسبه تاع البز اعطوهم يلعبوا في الحاجه تاع صغار، هذم اللي يعني نوريكم فيهم تاع الفنجال تاع السيارات، يعني العاب ماهيش مضره. انا ننصحكم بهم هكذاك تاع السيارات يلعبوا بها هايله، يبدلوا شويه جو. حتى العجله ما ننصحكمش بها، ماهيش نتاع اقل من 10 سنوات، ماهيش نتاعهم. ممكن 10 سنوات الفوق ايه، اقل من 10 والو. وهنا راح ثاني نوريكم العشاء. باش كان كاين العشاء، هذا الدجاج المحمر اللي درتو معاكم، والدنجة القواطي، ميني برجر نتاع بنت الخال، راني نحط لكم ثاني في صندوق الوصف قناتها، بنين وهايل روعة وتخدم لكم. فوالا. كيما قلت لكم البنات كاين العاب ما ننصحكمش بها. شوفوا هذه اللعبه تبل، سمعتها قاضة تاع القربال، اليوم نربح. شوفوا نشبع لك ضحك. هايله البنات كي تجوا هنايا لعبوها، ننصحكم بهذه اللعبه تنحي لكم ذيك الخاطر. البنات هذه اللعبه واعره، يعني الكبار يلعبوها، وثاني واعره على الكبار كيما القربال. شفتوا القربال كيفاش يزعزع كيما هكذاك، وما هي سهله بنت خالي وما طاقتلهاش. وهنايا ثاني هذه اللعبه ما ننصحكمش بها نتاع الخطوبات، انا وما قدرتلهاش يطلعوا في السماء. هنا يبدا الخوف الرعب نتاع الصح. بز والو ما فيهاش لا سنتور، واعره تبدا هي بشويه ومن بعد تطلع الفوق. شوفي لا قدر الله قدر تجي طايحه لي عندهم فوبيا. انا شوفوا يعني خفت ما نتصوروش حال. كانت قاعده حذايا بنت اختي وشادتها او ميم طون انا، هي نورمالمون فيها لاسانتور اللي كانوا دايرين وحده فيها لاسانتور، نورمالمون حبستهم تشميش تمشي. مي هذه ما ننصحكمش بها باسكو واعره لا قدر ربي قادر واحد يطير ولا يطيح ولا ما كانش اللي يجيب خبرك او ميم ما تحبسش هذيك الجو تاع الخطوبات. هذا هو الفيديو نتاعنا تاع اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم، ان شاء الله كنت خفيفه ظريفه عليكم. ما تنسونيش بلابوني ونقول لكم سلام.